ندخل بالموضوع بشكل جدا سريع. برنامج اللايت روم صار برنامج عظيم، هو كان اوريدي برنامج عظيم بس الحين صار بزيادة. ليش؟ لأن كثير من برامج التليفونات حق تعديل الصور والفيديوز عادة اللايت روم هو أقوى واحد يعدل صور بالعالم، أو الأغلب متفق على هذا الشيء. في برامج واجد بس اللايت روم يعني احترافي بشكل جدا كبير، والناس اللي يمكن ما يفهمون بالتصوير ممكن يتعلمون عليه. فيعني برنامج احترافي كل الناس أو فئات الناس أو العقول تقدر تشتغل فيه. تخيلوا الحين برنامج اللايت روم صدم الدنيا بأبديت جديد، وصار هذا الابديت يقدر يعدل الوان الفيديو. شيء يعني من كثر ما انه هو مستحيل ما كنا متوقعين. يعني كان موجود قبل بس اللي خلاص وصلت مرحله انه خلاص اللايت روم ما راح يسوي كذي، لانه الادوبي الشركه مالت اللايت روم في برامج ثانيه حق الفيديو، تعديل الفيديو. الحين سووا باللايت روم نفسه التعديل بالفيديو، فصار الحين البريسيت او الفلاتر اللي اغلب الناس تعرفها الحين، فلتر ما تحطها على الصوره وتعدل على الصوره، صار الحين هو نفس الفلتر مال الصوره يصير على نفس الفيديو. حاليا صار داخل اللايت روم هو نفس الفلتر نفس البريسيت تحطه على الصوره وتحطه على الفيديو، اثنينهم نفس اللون. اتوقع مع الوقت راح يصير افضل، بس خلونا نتكلم الحين عن افضل الاشياء وشنو ممكن نقدر نسوي. خلينا نشوف الصور قبل وبعد، وخلينا نشوف الفيديو قبل وبعد. بس قبل لا نبدا وقبل لا نشرح كل هذه التفاصيل، اتمنى اللي ما سوى سبسكرايب يسوي سبسكرايب واضغط لايك اذا بعد الشرح اذا عجبك الشرح. اذا ما عجبك عادي مو لازم، اهم شيء سبسكرايب عشان اقدر استمر وانزل فيديوهات اكثر. خلونا نبدا. مثل ما انتم شايفين الحين هذه صفحة برنامج اللايت روم، نصعد فوق لاخر شيء، نضغط الزائد هني نفس ما كالعادة بنضيف مثلا صورة. اوكي، مثل ما كنا شايفين هني هذه الصورة اللي اخترتها مثلا. فالحين شوفوا شنو راح اسوي. راح احط الصورة عليها نفس الفلتر، يعني فلتر من البريسيت اللي عندي، راح احط هذا البريسيت. شوف شلون تغير الالوان واعدل عليها. بعدين اخذ هذا البريسيت والفلتر واوديه حق الفيديو اللي هو نفس هذه الصورة ونفس هذا المكان. خلينا نشوف. اول شيء راح اسويه راح اسوي كروب. خليني اوريكم اياه بشكل جدا سريع، يعني لان انا في فيديوهات ثانيه متكلم عنها. راح احط لكم اياه هني فوق، تضغطون عليه بس هني حاط الشرح شلون نسوي فلتر وكذي. بس انطروا وقت قريب ان شاء الله راح انزل الفلاتر اللي انا قاعد استخدمها واسويها. خلينا نشوف هذه الصوره وشلون نعدل عليها. ضغطت على الصوره الحين قصيتها. الحين راح اضغط على بريسيت واختار فلتري. انا هذا فلتري الحين راح يسوي بالصوره بهذا الشكل. ادري ناس واجد راح يشوفون ان الصوره صارت مو حلوه اصلا، بس خلينا نشوف شنو الطريقه اللي انا اتجه او اسويها عاده. ارجع بعض الالوان اللي ابيها، انزل شوي بالهايلايت عشان ارجع التفاصيل. هني نشد شوي. انا عاده استخدم هذه الاشياء. الحين نروح حق اللون البرتقالي مثلا، انزل شوي الاصفر. شوف شلون ترجع تفاصيل كثيره بالصوره مثل ما قاعد تشوفون بهذا الشكل. عندنا هني شوي ابي بعد شنو الجرين مثلا. الاخضر ابي ارجع شوي اخليه اكثر اخضر بهذا الشكل. البرتقالي ميله شوي للاحمر، شد عليه شوي كذي. بهذا الشكل صارت عندي الصوره اللي انا ابيها. نزل هني الازرق شوي. اوكي، لا الازرق ايوه للسماء بهذا الشكل. الحين الفلتر هذه الصوره قبل وهذه الصوره بعد. انا ابي هذا الفلتر وعاجبني، راح اضغط على الصح. الحين نطلع ونضيف الفيديو. الحين مثل ما قاعد تشوفون هذا الفيديو اللي ابي اضيفه مثلا، هذا اضغط عليه. هذا الفيديو الحين اروح للبريسيت من جديد واضغط عليه. الحين قاعد يعطيني نفس تقريبا الالوان مالت الصوره الاولى بس باختلافات بسيطه. يعني ليش؟ لانه لحد الان ما ركزوا عليه بشكل جدا كبير. فمثل ما قاعد تشوفون هني، شوفوا انزل بالالوان بهذا الشكل. الحين مثلا اروح للكالرز، شوفوا حيل قرب لي من الصوره اللي انا ابيها، حيل مو شويه. فهذا شيء جدا جميل، حيل جميل يعني صراحه، لانه حيل راح يساعدني بان فيديوهاتي تصير قريبه من الوان الصور بهذا الشكل. الحين لما نضغط مثلا دن بهذا الشكل، شوفوا الصورة مثلا راح اضيف عليها شوية اضاءة عشان يصير 100% نفس الفيديو.
بس تخيلوا ان هالالوان صارت جدا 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 قريبه من بعض يا جماعه، شيء جدا مميز. خلينا نحط الحين الصوره والفيديو يم بعض. نقطه مهمه جدا، بعد ما حفظت الصوره والفيديو اكتشفت ان الوان الفيديو مختلفه تماما عن اللي شفته داخل برنامج اللايت روم. فهني شنو نقدر نسوي؟ ندخل على الاديت داخل البوم الصور ونروح نختار شوي تعديلات بهذا الشكل ونغير بالالوان لين ما نلقى اللون اللي نبي، مثلا بهذا الشكل كذي. ننزل شوي من الساتوريشن لانه طلع انه زايد حيل اكثر من الصورة الطبيعية، وبهذا الشكل الرجعة تقريبا الالوان قريبة من الصورة. لو نشوف هني بالنص مثلا تقريبا نفس الشيء، شوفون، بس لان السمة شوي مختلفة وبس. اتوقع الحين لازم اقول هم يعني لا تنسون سبسكرايب واللايك، لان ما ادري كل اليوتيوبر اللي قاعد اشوفهم قاعد يقولون، فاتوقع انهم سابقيني او ما ادري قاعد يبالغون او انا لازم اسوي نفس. فالمهم انه لا تنسى اللايك والسبسكرايب. شكرا واتمنى انه فاتكم. بالانستغرام تقدرون تحطوا لي منشن على الفيديو والصورة اذا سويتوهم بنفس اللون عشان اسوي لكم ريبوست. وشكرا واشوفكم بالفيديوهات الجاية.